الوغ نبداو بمقادير. نورمالمون هنا عندنا 5 الكيسان ونص ديال الطحين. انا كنعبر بهذا الكاس هذا اللي هو القياس ديال الكاس ديال العنبه ولا كاس ديال الاتاي. عندنا معلقه ديال الخميره هذه الفوريه اللي كتكون بحال هكا، عندنا نص معلقه ديال الخميره ديال الحلوه، معلقه ديال الملحه، معلقه صغيره ديال السكر، 4 كاس ديال الزيت، ومعلقه صغيره ديال الخل. هو عندنا 2 كيسان ديال الماء. الوغ ليطاب الاولى اللي كنبداو بها هي كناخذوا دوك 2 كيسان ديال الماء كنحطوهم ابار، كنزيدوا عليهم معلقه ديال الخميره الفوريه، معلقه صغيره ديال السكر، و 2 معالق ونص من الطحين اللي ديجا عبرنا. كنحركوا هادشي كامل وكنخليوه يخمر. هاد ليطاب هادي كتعاوننا اننا ما ندلكوش بزاف بالنسبه للناس اللي ما كيبغيوش يدلكوا ولا ما كيعرفوش يدلكوا ولا كيعياو بحالي مثلا. المهم كنخلطوا هادشي كامل هكا كامل حتى كيتجانسنا الخليط كامل، كلشي مخلط، كلشي. دابا من بعد 10 ديال الدقائق كيف ما كنشوفوا داك الخليط ديالنا خمر بحال هكا. كنجيو لداك الطحين ديالنا كنديروا فيه واحد الحفيره مزيانه، كنكبوا الخليط اللي خلطنا اللي فيه الخميره الفوريه والسكر والماء و2 معالق ونص ديال الطحين، كنكبوه كامل كنزيدو عليه 4 كاس ديال الزيت، معلقه ديال الملحه، وكنجيو لهنا. هنا عندنا نص معلقه ديال الخميره ديال الحلوه، كنزيدو عليها نص معلقه صغيره، كنزيدو عليها معلقه صغيره ديال الخل، كنخليوها كدير هاد الكسكوته ديالها مزيان، وكنكبوها على الخليط ديالنا، هادشي كامل على الخليط ديالنا. ودابا كنبداو نعجنوا العجينه ديالنا. الوغ من بعد ما جمعنا لاباط ديالنا كناخذوا ان بول ولا سالادجي، كندهنوه بشويه ديال الزيت باش ما تلصقش لينا لاباط، حيت لاباط ديالنا كيف ما غادي تشوفوا معايا كتكون مرخوفه مزيان
وحتى في الخدمه ملي كنكونوا كنخدموها كندهنوا يدينا بالزيت باش ما تلصقش لينا، لان كتجي اون بات تري ليجير خفيفه. كندهنوا لو بول ديالنا مزيان بزيته باش ما تلصقش لينا. كنهزوا لاباط، ها نتوما كتشوفوا كتكون لا تيكستور ديالها بحال هكا. ها نتوما شتي حتى هي خدمتها بالزيت، وكيف ما كتشوفوا حتى لو بلان دو طرافاي ديالي اللي جمعت فيه لاباط حتى هو كنت دايره فيه شويه ديال الزيت. وبيان سور لو بلان دو طرافاي كنقيو مجموع وكلشي داكوغ. دونك اون فوا كنديروها في لو بول كنغطيو لاباط ديالنا بفيلم اليمونتير. دونك كيف قلت لكم اون فوا كنديروا لاباط في لو بول كنغطيوها بفيلم اليمونتير مزيان، كنخليو لاباط ديالنا ترتاح 45 دقيقه حتى لساعه ديال المكان. دونك نتلاقاو من هنا ساعه ديال المكانه ملي لاباط ديالنا ترتاح وتخمر مزيان. ديك الساعه نكملوا المراحل اللي بقاو. دابا من بعد 50 دقيقه كنجيو نشوفوا العجينه ديالنا. كيف ما كتشوفوا ها هي خمرات معنا، طلعت مزيان. عاوتاني مره اخرى كندهنوا يدينا بالزيت باش ما تلصقش لينا العجينه في يدينا. وكنحاولوا نخويو هاد العجينه ديالنا من الهواء. خدوا ليكا دابا كنجيبوا العجينه دو كوتي، كنعاودو نمسحوا لو بلان دو طرافاي ديالنا بيان سور اللي كان ممسوح ومغسول وكلشي. كنديروا شويه ديال الطحين الا كان خاصنا باقي الطحين غنزيدو. كنجيبوا العجينه ديالنا كنجمعوها مزيان، كنبداو نديرو كويرات. وحده يعني ميزاننا على حسب واش بغينا الباكيت ديالنا كبير، بغينا صغير قصير غليظ، على حسب حنا شنو بغينا. كيف ما كتشوفوا انا جاوني هنايا 5 ديال الكرات، مي شي صغير شي كبير، دونك غادي نقص من الاخرين باش نزيد في الكره الاخرى اللي جات صغيره. فوالا انا دابا غادي نقصني الطحين شي شويه باش نخدمو. غادي نجيبو دونك دابا غادي نوريكم ثاني وحده، باسكو الاولى من قبيله وانا كنصور فيها، في الاخر لقيت راسي ما كنصور والو. كيف قلت لكم انا ما عنديش مدلك، مي عندي هذا كنقدر نديباني به، غلفتو بفيلم اليمونتير وهو به باش غادي نخدم. دونك كنقرصو، كنحاولوا نقرصو الخبيزه ديالنا بحال هكا، ماشي ضروري تجينا مربعه حيت اصلا غادي ندلكوها باش تجي من طويله ونقدروا نحربلوها من بعد.
كنديروا شويه ديال الطحين هكا باش ما تلصقناش العجينه. كنزيدو نقرصو مزيان. نديرو شويه ديال الطحين هنا عاوتاني لو بلان دو طرافاي. ما تخافوش من العجينه الا هزات لكم الطحين، غير هي ملي تبداو نتوما كتحربلو نتوما كتسوسو بحال هكا، نتوما تتقرصو، نتوما تتسوسو، نتوما تتحربلو، نتوما تتسوسو وصافي. الوغ هذا هو المدلك ديالنا. غنهزو هاد الكره نجيبوه هنايا باش ما تلصقش لنا ونخدمو في خاطرنا. فوالا نجيبو كاع الكويرات ديالنا نبعدوهم علينا، حنا نخدمو في خاطرنا. ها نتوما صافي. ملي تولي لاباط ديالنا طويله بحال هكا نقادو جناب بصبيعاتنا باش عاوتاني ميجيوش لنا جناب كبارين ومدقسين. هذا يجيو كلشي مقاد تقاده وحده، ومن بعد غادي نبداو نجمعوها بحال هكا بحال هكا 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 وهكا. كنجيو للشوايه اللي جمعنا فيهم نقرصوهم شي شويه هكا، نجمعوهم وصافي باش ما يتحلوش لينا ملي نكونوا كنحربلوهم ولا ملي نكونوا كنطيبوها. ولا شويه ديال الطحين عاوتاني صافي. ونحربلو العجينه ديالنا، نحربلوها مزيان وحنا كنقرصوا هذوك الجنيبات باش ما تحلش لينا كيف قلت لكم في الطياب. فوالا والجناب حتى هما من كنساو الجناب. ها هي العجينه ديالنا ولات مزيان. وبيان سور هذيك الثانيه نحطوها هي التحتانيه، من بعد ملي نحطوها نفس الطريقه غادي نديروها لكاع هاد الخبيزات كاملين ونكملوهم. هاد القياس كيف قلت لكم كيجي ب5 ديال الكميرات بالقياس اللي بغيت انا. يعني اذا نتوما بغيتوهم غلظ من هكا ولا صغر من هكا ولا هكا، المهم نتوما انكم ميزانكم غتشوفوا القياس شحال غادي يجيب لكم. دابا هادو هما الباكيطات ديالنا ب5. شو الشكل ديالهم كيف كيجيو. نورمالمون الا عندكم لي مول ديال لي باغيت مزيان تقدروا ديروهم في لي مول ديالهم احسن، ولا لا عندكم بابي كويسون. صراحه انا جو بريفير انكم طيبوا في بابي كويسون، مي طونك انا ما عنديش لي مول وما عنديش بابي كويسون اضطريت انا ندير لو بابي الومنيوم وخدمت به. درت له بحال هكا انطخ الباغيطه والباغيطه باش ملي يخمر ما يلصقش ليا ويشد ليا لا فورم ديال لي باغيت. دابا غادي نخليهم يخمروا نص خمره ونجيو نشرطوهم. ديك الساعه نتلاقاو ملي نبغيو نشرطوهم نوريكم الوقيته بالضبط امتى خصنا نديروا لهم دوك التفيليحات هكاك في النص خمره، ماشي حتى يخمروا كومبليتمون. دابا ملي خمرنا الباكيت ديالنا نص خمره كيف ما كتشوفوا، غادي نجيبو موس يكون حاد مزيان ونفلحوهم بحال هكا بحال هكا. نفس التفليحه غنديروها لي باكيت كاملين، ومن بعد نغطيوه ونخليو الباكيطات ديالنا يزيدو يخمروا. دابا من بعد ما خمروا لنا لي باكيط ديالنا كنجيبو زلافه كنديرو فيها شويه ديال الماء والسكر ما دافي وسنيده، كنخلطوهم مزيان وكندهنوا بهم لي باكيط ديالنا وكندخلوهم يطيبوا. الا عندكم شي رشاشه ولا سبراي مثلا تقدروا ترشوه في بلاصه ما انكم تدهنوا احسن. انا ما عنديش سبراي دونك كندهنهم مزيان وغادي ندخلوهم يطيبوا في الفران على درجه حراره 200 ولا على حسب كل واحد والفران ديالو.
غادي نديروهم نشعلوا عليهم غير لتحت على حتى يطيبوا مزيان من التحت ويشدوا راسهم، وعاد نقصوا عليهم الفران ونعاودوا نزيدوا ليهم هذا الخليط ديال الماء والسكر ونديروهم يطيبوا من الفوق ونقصوا الحراره. نديروهم يطيبوا الفوق ونقصوا الحراره. دابا ملي طابوا لنا الخبيزات ديالنا من التحت كيف ما كتشوفوا، غنجبدوهم ونعاودو نزيدو ليهم هذاك الماء السكر ولا نرشوه عليهم على حسب نتوما واش غادي دهنوهم به ولا ترشوه عليهم، ونردوهم يطيبوا من الفوق. نشعلوا عليهم الفوق على درجه حراره 150 160 على حسب. المهم نقصوا على ديك، انا كنت دايراهم كيطيبوا من التحت على 200 درجه. غادي ملي بغيت نديرهم يطيبوا من الفوق غادي نقص ليهم الحراره ديالهم باش يطيبوا على خاطرهم ويتحمروا على خاطرهم ويخرجوا لينا مقرملين، ماشي غير يتحمروا ويخرجوا معجنين. دونك هاو الباكيت ديالنا طاب كيف ما كتشوفوا، ها هو طايب من الفوق من التحت ومفشفش كيف قلت لكم. غنحلو نشوف. ومقرمل. فوالا، هذه كانت الوصفه ديالنا اليوم. نتمنى انها تكون عجبتكم.